اني ام المقالب، مسويه مقلب. كيف تجعلين زوجك يوديك البيت اهلك ب5 دقائق؟ لان شايلين جديد، بعدنا ما مكملين شغلات البيت، فعزوز دا يصلح بالبيت، فهو طالع دا يجيب شغلات محتاجها للتصليح، ودا يسوي هذا ال wire اللي صاير يم التلفزيون. هو دا يصلح، بدون ما يدري حشغل العاب ناريه، بس ما راح اشغل هاي الكبيره، يعني اكيد لا، هاي الصغيرة اللي يلعبون بها الجهال بالشارع، والتليفون خلته هناك. ايش فيك؟ Why you're angry? بعد شو محتاج تجيب؟ ابوي من يقعد هنا يوم الجمعة هو دا يصلح. راح تخلص؟ اي والله خطي، الله اكبر. دير بالك تنتل. بس امي. اي وخرت عزوز، لا اساعدك. شو تسوي تساعديني؟ لا اساعدك اجيب لك شغلات. ما احتاج حبيبي. فوقها. لو هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي ترى غير شغله. شنو؟ والله ماكو شيء بيدي والقرآن. ما ساعدتي. عمي جبتي. كذاب. تحكي هيك بطرف لساني. عزوز، ايش فيك زعلان مني؟ انا اول مرة بلكشت بحياتي. انا عبالهم انت زعلان هسه. لا يا بس زعلان. الشاقة وياك عادي، خلي روحك رياضية. مو جالس.